الملك سلمان يكلف وزير خارجيته بتسليم رسالة هامة إلى يد أمير قطر شخصياً، وهذا ما بداخلها. تحول غير متوقع، أردوغان يعلن احترام قرارات السعودية في قضية خاشقجي ويوجه طلباً للملك سلمان. بعد أزمة تهريب الممنوعات، مفتي لبنان يوجه رسالة عاجلة إلى الملك سلمان وولي العهد الأمير محمد بن سلمان. فضيحة من العيار الثقيل، لمطيري يخدع متابعيه في السعودية، وهذه قصة لكسس المغشوش. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة الأخبار الخليجية لهذا اليوم. يرجى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وضغط إعجاب للفيديو لتحفيزنا. ننتقل الآن من العناوين إلى تفاصيل النشرة. في تغير لافت طرأ على خطاب السياسة الخارجية التركية، أرسلت أنقرة بأمر من الرئيس رجب طيب أردوغان رسائل إيجابية منفتحة لإعادة بناء العلاقات مع السعودية ومصر، في محاولة منها للتغلب على الخلافات التي جعلتها في عزلة خلال السنوات الماضية وأثرت على اقتصادها. وجاء الخطاب الإيجابي تجاه السعودية ومصر على لسان إبراهيم كالن المتحدث باسم الرئاسة التركية ومستشار الرئيس رجب طيب أردوغان، الذي تطرق في مقابلة مع وكالة رويترز إلى أبرز الملفات العالقة بين أنقرة من جهة والرياض والقاهرة من جهة أخرى، أهمها قضية مقتل الصحفي السعودي جمال خاشقجي والملف الليبي وإعادة ترميم العلاقات مع مصر. وقال كالن إن تركيا ستبحث عن سبل لإصلاح العلاقات بأجندة أكثر إيجابية مع السعودية، مضيفاً أنه يأمل في إنهاء المقاطعة. وفي تغير ملحوظ في لهجة أنقرة، رحب كالن ولأول مرة بالمحاكمة التي أجرتها السعودية وقضت العام الماضي بسجن 8 متهمين بقتل خاشقجي بين 7 سنوات و20 عام. وقال كالن: لديهم محكمة أجرت محاكمات، اتخذوا قرار، وبالتالي فنحن نحترم ذلك القرار. ويعد هذا تحولا كبيرا في الموقف التركي، بعد أن كانت أنقرة قد قالت عند صدور الحكم إنه لم يرقى لمستوى التوقعات، وحثت الرياض على التعاون معها، حيث تجري المحاكمة ل20 مسؤولا سعودي غيابيا، مع أن المحكمة لم تعقد سوى 3 جلسات منذ يوليو تموز. وكان رجال أعمال سعوديون قد وافقوا العام الماضي على مقاطعة غير رسمية للسلع التركية، رداً على ما وصفوه عداء أنقرة، الأمر الذي تسبب في خفض قيمة التجارة بنسبة 98%. وتسعى تركيا لتحسين علاقاتها مع السعودية ذات الثقل في منطقة الخليج، التي دخلت العلاقات معها في أزمة بعد أن قال أردوغان في 2018 إن الأمر بقتل خاشقجي صدر من أعلى المستويات في الحكومة السعودية. وأكد كالن في المقابلة أن محادثات ستجري بين تركيا ومصر الأسبوع المقبل يمكن أن تسفر عن تعاون متجدد بين القوتين الإقليميتين المتباعدتين، وتساعد في الجهود المبذولة لإنهاء الحرب في ليبيا. وقال كالن إن هناك اتصالات بين رؤساء أجهزة المخابرات ووزيري خارجية البلدين، وإن بعثة دبلوماسية تركية ستزور مصر أوائل مايو. وأضاف المسؤول التركي أنه بالنظر إلى الحقائق على أرض الواقع، أعتقد أن من مصلحة البلدين والمنطقة تطبيع العلاقات مع مصر. وجه مفتي لبنان الشيخ عبد اللطيف دريان رسالة عاجلة إلى العاهل السعودي الملك سلمان بن عبد العزيز وولي العهد الأمير محمد بن سلمان على وقع أزمة تهريب المخدرات. وأدان مفتي لبنان عملية تهريب المخدرات إلى السعودية، مؤكدا أنها مرفوضة شرعا وخلقا لما تسببه من تداعيات خطيرة في المزيد من الانهيار الاقتصادي اللبناني. وفي الوقت ذاته أبدى الشيخ دريان قلقه وتفهمه لقرار السعودية إقفال حدودها أمام المنتجات الزراعية اللبنانية بسبب عملية تهريب المخدرات، وفقا للوكالة الوطنية للأعلام اللبنانية. وأعرب مفتي لبنان عن أمله في أن يكون القرار السعودي مؤقتا لحين معالجة الأمر من قبل الدولة اللبنانية، داعيا حكومة بلاده إلى اتخاذ خطوات سريعة وحاسمة لمنع أي خلل في العلاقات بين لبنان والسعودية. وأكد الشيخ دريان حرص لبنان واللبنانيين على التعاون مع السعودية والدول العربية الشقيقة في شتى المجالات. وناشد مفتي لبنان في الختام الملك سلمان وولي العهد الأمير محمد بن سلمان مساعدة لبنان للخروج من الأزمة التي يعيشها الشعب في ظل تعثر تشكيل حكومة عتيدة ينتظرها اللبنانيون بفارغ الصبر.
وكانت السعودية قد أعلنت الجمعة الماضية منع دخول الخضروات والفواكه اللبنانية أو عبورها من أراضيها اعتباراً من الأحد، وذلك بعد إحباط تهريب 2.4 مليون قرص أنفيتامين مخدر من لبنان مخبأة في شحنة من فاكهة الرمان. ويخشى لبنان من تمدد قرار الحظر السعودي إلى دول خليجية أخرى، خاصة بعد إعلان البحرين اليوم عن منع دخول المنتجات الزراعية اللبنانية إلى أراضيها. ويأتي القرار السعودي في الوقت الذي يعاني فيه لبنان أزمة اقتصادية طاحنة منذ أكثر من عام ونصف العام، ولا يتحمل اقتصاده أي خسارة جديدة لمصادر العملة الأجنبية، حيث فقدت الليرة اللبنانية أكثر من 90% من قيمتها، وتراجعت قيمة العملة لأقل من 9000 ليرة مقابل الدولار الواحد، وارتفعت أسعار الغذاء بنحو 400%. كلف العاهل السعودي الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود الاثنين وزير الخارجية السعودي الأمير فيصل بن فرحان بتسليم أمير قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني كتاباً في يده. واستقبل الشيخ تميم بن حمد وزير الخارجية السعودي في مقر الديوان الأميري بدولة قطر، وذلك ضمن الزيارة المفاجئة التي يجريها الأمير فيصل بن فرحان إلى قطر. وتضمن الكتاب الذي بعثه الملك سلمان إلى الشيخ تميم بن حمد آل ثاني دعوة إلى زيارة المملكة، وذلك لتكون هي الثانية من نوعها منذ المصالحة الخليجية في قمة العلا بالمملكة. وفي السياق كشفت وزارة الخارجية السعودية عن تفاصيل المباحثات التي أجراها الأمير فيصل بن فرحان مع نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الخارجية دولة قطر الشيخ محمد بن عبد الرحمن آل ثاني. وقالت الخارجية السعودية على حسابها في تويتر: تناول الجانبان خلال جلسة المباحثات تفعيل آليات مجلس التنسيق السعودي القطري، وكل ما من شأنه تعزيز العلاقات الثنائية وتطوير العمل المشترك بمختلف المجالات. وثمن وزير الخارجية خلال اللقاء ما أعرب عنه رئيس مجلس الوزراء وزير خارجية دولة قطر من تأييد بلاده الكامل لكافة الإجراءات التي تتخذها المملكة العربية السعودية لمكافحة تهريب المخدرات بجميع أشكالها. من جانبه جدد نائب رئيس مجلس الوزراء وزير خارجية دولة قطر دعم بلاده لكافة الإجراءات التي تتخذها المملكة لتعزيز أمنها واستقرارها. تصدر هاشتاغ المطيري يخدع متابعينه قائمة ترند الأكثر تداولاً بموقع تويتر في السعودية اليوم الاثنين، ليشكل فضيحة كبيرة لمشهور سناب شات في المملكة عبد الرحمن المطيري. وانتشر في هاشتاغ المطيري يخدع متابعينه مقطع فيديو يوضح كيف خدع عبد الرحمن المطيري المتسابق الفائز بجائزته التي شغلت مواقع التواصل الاجتماعي في السعودية خلال شهر رمضان. وأطلق مشهور سناب شات عبد الرحمن المطيري على حساباته في مواقع التواصل الاجتماعي مسابقة اجتماعية بمناسبة شهر رمضان المبارك للأسر السعودية تحت عنوان خيركم خيركم لأهله. وتعتمد فكرة المسابقة التي أطلقها المطيري على مساعدة الرجال للزوجات خلال شهر رمضان وتصوير مقاطع فيديو وترك التصويت للجمهور لتحديد الفائز، وفي المقابل تكون الجائزة سيارة لكزس 2021. واكتشف متابعون للمطيري على سناب شات قصة السيارة المغشوشة بعد نشره مقطع فيديو أثناء تسليم الجائزة للفائز، ليتضح أن السيارة موديل قديم وتم إجراء بعض التعديلات فيها لتظهر كالجديدة. ودشن مغردون هاشتاغ المطيري يخدع متابعينه عبروا من خلاله عن غضبهم من مشهور سناب الذي خدع متابعيه والفائز بالسيارة المغشوشة، فيما رجح البعض أن يكون السبب هو الراعي للمسابقة. انتهت نشرة اليوم، شكرا على المشاهدة ونلقاكم في النشرة المقبلة.